السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي متابعين قناة هواية تربية طيور الزينة، أهلا بحضراتكم من جديد. النهاردة بقى يا جماعة إن شاء الله هنتكلم عن حاجة مهمة جدا، وهي التغذية. أنت إزاي تقدر تجهز عصفورك مناعة كويسة، صحة وريش وتغذية سليمة، بحيث أنت داخل لسه يعتبر إن شاء الله شهر ونص عن بداية الموسم الجديد. فلازم تكون مؤهل عصافيرك للإنتاج، بحيث يكون في جسمهم حاجة زي مخزون إن هو يأهلهم للإنتاج السليم والصحة السليمة، وهي التغذية. التنوع في التغذية شيء مهم لابد منه في تربية العصافير، وهو العامل الأساسي اللي بتشتغل عليه في كل شيء، إذا كان في صحة ولا في إنتاج ولا في أي شيء ولا في مناعة. التنوع في التغذية أهم شيء. النهارده هنتكلم مع بعض في أبسط الجدول اللي المفروض تمشي عليه لتجهيز العصافير إن شاء الله الموسم الجديد. يا ريت يا جماعة إن شاء الله اللي ما اشتركش في القناة ينزل يشترك، لو أنت أول مرة تشوفنا تنزل تشترك وتفعل زر الجرس على الكل، واللايك يا جماعة للفيديو عشان نقدر الفيديو ينتشر ونفيد به كل الناس. زي ما انت هتستفاد ان شاء الله غيرك يستفاد، وان شاء الله نبدأ الفيديو. زي ما اتكلمنا مع حضراتكم قبل كده ان موضوع التنوع في التغذية ده شيء مهم، لازم منه ما ينفعش الاهمال ولا الافراط فيه. بالنسبة للتنوع في التغذية هنمشي على جدول منتظم بإذن الله. أول حاجة مثلا في الجدول، أول يوم في الأسبوع بتبدأ مثلا معاهم بخلطة اللي هي البيض بالبقسماط، وتعد طبعا من نوع الوجبات الطرية البيض بالبقسماط. ده أول شيء اللي هو أول يوم. تاني يوم بتبدأ تعطيلهم مثلا وجبة خضار بقى عندك مثلا طبعا زي ما اتفقنا الجزر، مبشور، خيارة، في حاجة طبعا القتة لو كلكم طبعا عارفينها، او الخس والجرجير طبعا اللي موجود من عندك بتشكل منه وبتحطه قدام عصافيرك، واللي ياكلوا منه ياكلوه، اللي يفيض بقى يفيض. المهم ان هو العصفور ياخد احتياجاته من الوجبة اللي قدامه. وفيه البنجر الاحمر، ده حاجة مفيدة جدا جدا جدا، يا ريت لو موجودة عند حضراتكم ما تأخراش عن العصافير بتاعتكم. وجبة أساسية وجميلة ومفيدة جدا جدا للعصافير. زي ما قلت لحضراتكم الجرجير والفلفل الحامي والفلفل الألوان طبعا. كل الفلفل الحامي ده كويس جدا، وبخصوص البادجي محفز طبيعي للذكور. ده كده تاني يوم. تالت يوم بتبدأ تقدم لهم الفاكهة، وجبة فاكهة بقى. طبعا الفاكهة اللي أكتر فاكهة بيحبوها اللي هي التفاح، برضو خرطة موز، قطعة موز صغيرة. طبعا لو موجود برتقان، لو في موسم البرتقان مفيد جدا جدا لهم. وطبعا البطيخ في فترة الصيف وزيادة نسبة درجة الحرارة اللي في الفترة اللي احنا فيها دي، البطيخ برضو مفيد جدا لهم. طبعا الحاجات اللي انا بتكلم عنها دي كلها طبعا انت مش هتحط للعصفور كام حباية او كام تفاحة، هو مجرد ده حسب الكمية اللي عندك. اذا كان عندك جوز او جوزين او 10 بتشوف النسبة اللي هم بيقدروا ياكلوها قد ايه. انت بتتابع عصافيرك طبعا وعارف انهم بياكلوا كمية قد ايه، بتقدم لهم على حسب احتياجهم بس، ما بتكترش انت برضه. هنتكلم على مثلا رابع يوم بتحط لهم اللي هو المستنبت او المنقوع. المستنبت طبعا في حاجات كتيره بننبتها، زي ما قلت لحضراتكم قبل كده في الفيديوهات اللي قبل كده، زي القمح المنبت، زي الحلبه، زي الذره عويجه، زي العدس، زي الشعير.
كل الحبوب يعتبر معظم الحبوب اللي بتستنبت يا ريت ما تقطعهاش عن عصافيرك، مفيدة جدا. وطبعا فوائد الحبوب بتتضاعف اكتر من مرة في المستنبت، اكتر من الحباية اما كنا الناشفة العادية. فاحنا بننبت طبعا عشان حجم الحباية كبير اول شيء، وتاني شيء الفايدة بتاعتها بتتضاعف وبتفيد العصافير اكتر واكتر. المستنبت يا جماعة فيه فوائد كتير كتير للعصافير، وبساعد على زيادة الانتاج، وبيكبر عنود البيض عند الانثى، وبيساعد طبعا الانثى ان هي تبيض، بدل مثلا ما تبيض بيضتين او 3 أو 4 ممكن تبيض لغاية 9 بيضات، وربنا يكرم ان شاء الله الجميع. كله بيعتمد على التغذية يا جماعة، اهم شيء التغذية. طبعا احنا اتكلمنا عن الخضروات وعن الفواكه وعن المنقوع وعن البيض بالبقسماط. بتخلص المجموعة دي وتبدأ تاني من جديد، تبدأ بيض بالبقسماط تاني، يعني نظام جدول كل أسبوع تخلص المجموعة اللي انت هتبدأ فيها وتبدأ بمجموعة جديدة. طبعا ده كله بجانب الحبوب الأساسية اللي هي البلكم والفلارس والدنيب، ده شيء أساسي ما يتقطعش عن العصافير. طبعا احنا بننوع بقى حوالين الحبوب الأساسية دي يعني بالوجبات اللي أنا قلت لحضراتكم عليها دي. بجد بجد هتشوف فرق في عصفورك، وصحة وريش ولمعان وتنسيق ريش زي ما حضراتكم شايفين. انت لو مشيت على التغذية السليمة دي يعني وجدول التغذية اللي قلت لحضراتكم عليه ده، مش هتحتاج لفيتامينات ولا محفزات. العصفور ما شاء الله واخد احتياجاته كاملة من التغذية بتاعتك والتنوع في تغذيتك، فبالتالي مش هيحتاج طبعا فيتامينات. احنا بنعطي الفيتامينات دي لما نكون عايزين مستوى اعلى للعصفور، بنبدأ نضيف له الفيتامينات دي. وطبعا ان شاء الله في جدول للفيتامينات والعلاجات ان شاء الله، فيديو جديد باذن الله جايزه لكم، ونبدأ ننزله ان شاء الله عشان تتفرجوا عليه والكل يستفاد ان شاء الله. ده كله عشان ان شاء الله بنجهز عصافيرنا للموسم الجديد. هو طبعا الانتاج ملوش شغال صيف وشتاء، بس طبعا من الافضل والموسم الطبيعي للعصافير هو موسم الشتاء اللي بيبدأ مثلا من اخر 8 او من بداية شهر 9. فعشان تدخل على الموسم ومعاك عصفور مجهز ومؤهل ان هو يعطيلك انتاج وبيض وزغاليل، ان انت تشوف فرق في الانتاج، لازم تهتم بالتغذية على الاقل الفترة اللي انت موجود فيها قدامك شهر ونص او شهر ونص مثلا. لازم في الشهر ونص دول تكون مدخل عصفورك الموسم وهو مؤهل صحيا على الانتاج. وان شاء الله ربنا يرزق الجميع بموسم جديد باذن الله فيه انتاج بمواصفات عالية ان شاء الله، وربنا يرزق الجميع. فضلا وليس امرا يا جماعة، اللي اول مرة يشوفنا وما اشتركش في القناة ينزل يشترك ويفعل زر الجرس على الكل ويدعمنا باللايك الجميل. ولو في عندك اي مشكلة او تعليق ممكن تكتب لنا في الكومنتات وان شاء الله نرد عليك ونشوف طلبك ايه. لو محتاج عندك موضوع او اي مشكلة لو محتاجنا نتكلم عليها ان شاء الله عرفني المشكلة اللي عندك وهنزل لك فيديو عليها باذن الله عشان كلنا نستفاد والمعلومة تفيدك وتفيد غيرك. كان معكم طبعا اخوكم يحيى البغدادي من قناة هواية تربية طيور الزينة، وشكرا جدا لحضراتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.